ابو غيث بدي ابو غيث. صدقها الشارع شنو؟ حماد شوف الطرق العامة ترى وايرات ما صرنا يعني هاي صدقها المهندس خبرته لقيت عليه مختلف حتى الكلية. شوف مهندس قطعي الكلية المدمرة ها نقدر نشتري خيام نسويها قديمة ترجع على طابق واحد هذه ترممها تقدر تبني بناية احسن. كل شيء محروق، هذا المختبر، لا هذا المختبر محروق، وبذيك الجهة هذا المختبر هم محروق. مختبرات الكيمياء والفيزياء والاحياء محروق، بس باقي الاقسام ما بيمشي. الكليات هم اختيارهم والباقي ايه هو يشوف المباشرة مالته. احنا تدري شو نريد نسوي؟ شاكو كلية يعوزها صبغ. محمد شنو السبب؟ شنو؟ قول وين؟ الظهر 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 المكتبة بس حرام. بس احتمال الستركشر ما فيها متأذي يعني ينفع. عيني يعني اكتب ولا ما ادري شيء عليه يشيل الورك. الله يسلمك. وليد عزيزي، انا محافظ الان احنا بجامعة الموصل. المقادير القانون. هذه ما بيها، ما بيها، ما بيها. هذه ما بيها كل شيء. هسه على نشوفها هاي البناية. والله ارجع اخليها. وين تروح؟ انا صديق. اللي يم بيت حريم، تفوت على اليمين، اول ما تشوف على اليمين بس. هو يعني اكبر من اربيل، اربيل وموصل ايش قد؟ اربيل وموصل. هاي على اليمين. هاي بنايات كلية الصيدلة. 64 تأسست. كتب؟ سهلة صارت. أقدر قسم هو موجود. ونشوف الصبح عشرات الأطفال جايبين جوان وعرباين يدخلون ياخذون ألمنيوم ونحاس وكيبلات. أنا بلغت الضباط بس يعني ما اتخذوا ذيك الجواب. يعني إذا خلي نجدات تقف سيارات نجدة؟ والله او اي حدث ثقافي يمنع انه احد يعبر، واللي يمسك يتحاسب حتى يكون افضل الغير مثلا. مجرد موجودات الكليات، اكو قسم من الكليات ما متضرره. الموجودات راح يستلمونها ذمه الجامعة، والمتضرر راح نجري كشوفات لغرض اعاده تاهيلها خلال يعني الاشهر القادمة، راح تكون مباشرة بالدوام. ما يطلع بشيء.